السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي أميرة ومهدي. اليوم إن شاء الله غادي نوجدو دي ميني بيتزا بلا بات رطبة وزوينة بزاف بالطون. كنتمنى من الله أنها تنال إعجابكم يا رب. غادي نبداو على بركة الله. أنا عندي تقريبا نص كيلو ديال الفرص، غادي ندير معاه شوية ديال سنيدة، تقريبا معلقة كبيرة سنيدة، معلقة ديال الملح ديال الخميرة عفوا، 2 معالق ديال نيدو. غادي ندير الزعتر مطحون، ما غاديش ندير الملحه دابا حتى غادي نعجن العجين. غادي ندير الملحه ونص كاس ديال زيت بلديه. غادي نحاول انني نخلط تخلط لينا الزيت مع الطحين والمكونات اللي عندنا ناشفين، وغادي نبقى نزيد الماء شويه بشويه حتى غادي نحسب العجينه بدات كتجمع. غادي نزيد الملحه. هنا من بعد ما تعجنات العجينه وتدلكات مزيان كيف ما كنتو كتشوفوا في الاول منين كنت كنعجن فيها كانت كتبان بحال راها خفيفه، راه ما زدتها لا طحين لا حتى شي حاجه. كندير لها قيس ديال الماء وكنخليها تدلك مزيان حتى كتشد في راسها، حتى الطحين كيشرب وكتشد في راسها. هنايا غادي نغطيها بالسلوفان ونخليها على جنب ترتاح بما صايب الحشوه ان شاء الله. في الوقت اللي خليت العجينه فيه ترتاح، انا شديت هنا مطيشه حكيتها تقريبا عندي 4 ديال المطيشات كبار محكوكين، درت معاهم قزبر ومعدنوس والزعتر مطحون. هنا درت شويه ديال البزار، غادي نزيد عليهم سكينجبير وخرقوم بلدي، شويه ديال الكمون. انا كيعجبني فيها لوغوت الكمون، اختياري المهم كيعجبني.
وغادي ندير تقريبا 2 معالق كبار ديال الزويته بلديه مع 2 معالق تقريبا مع زيت الروميه، وغادي نخليهم انهم يطيبوا. هنا من بعد ما طيب لنا مطيشه عاديه غادي نزيد عليها مطيشه الحك، ما صورتهاش. شديت مقيله واحده اخرى درت فيها شويه ديال الزيت، وغادي ندير الفلفله تقلى. بالنسبه للفلفله اختياريه، اللي بغى انه يخليها بحال هكايا طويله، انا كتعجبني بهذه الطريقه طويله، اولا تقطع مربعات صغار. وغادي نردها حتى هي تقلى. من بعد ما غادي ندير لها شويش ديال البزار والملحه. بالنسبه للفلفله انا ما كنقليهاش بزاف، يعني ما كنخليهاش حتى كتدبل، غير كتصهد واحد شويش كنحيدها لانها تكمل طيابها في الفران. في هذا الوقت هذا العجينه عندي خمرات، غادي نبدا نخدم على بركه الله. من بعد ما قضيت سطح العمل اللي غادي نخدم فيه، كنحط العجينه ديالي تبارك الله خفيفه وكتعطي الطوع، غنقسمها على 2 وغادي نخدم. انا غادي ندلك العجينه، نطلقها بمدلك. بالنسبه لي هنا في الاول درت طحين بزاف، الغربه الخوالي طحين بزاف بالحق ماشي مشكل. بالنسبه للسمك ديال العجينه ما غاديش يكون رقيق بزاف، تقريبا 1 سنتيم ونص، وغادي نحبس. هنا واحد المقطع اللي كنت خدمت فيه العجينه الاولى، عند بالي انني كنصور بالحق ما كانش التليفون كيصور. المهم انا العجينه الاولى اللي طلقت راني قطعتها دوائر، وهذه العجينه الثانيه غادي نبقى على الطريقه على هاد الطريقه غادي نكمل الكميه اللي عندي. انا من بعد ما ساليت العجينه اللي عندي كامله، كنحاول انني نتكها بفرشات.
هنا منين ساليتها لاصوص ديالي منين وجدات، انا ما كنطيبش العجينه نطيبها، كندخلها في الفران مره واحده. غادي نبدا نحط لاصوص في هذا فوق من البيتزا ديالي. كما كتشوفوا مطيشه ديجا زدتها مطيشه الحك، كتجي خادره. وغادي نبقى بهذه الطريقه حتى غادي نسالي الكميه اللي عندي. انا من بعد ما ساليت مطيشه دوزتها سرحتها على لاباط كلها. غادي نبدا نستف الفلفله من الفوق. كيف ما كتشوفوا الفلفله راه ما دابلاش، باقا شاده في راسها، غير مصهده واحد شويش. ونبقى حتى غادي نسالي الكميه. والتزيين ديال البيتزا كيف ما كنعرفوا كاملين، غادي نزيد فوق منها طون، فوق منها فرماج، فوق منها زيتون. وتبعوا معايا حتى الاخر.
بعد ما ساليت الزين ديال البيتزات كاملين كندردر عليهم شويش ديال الزعتر مطحون وندخلهم للفران. الفران عافيه متوسطه، نشعل عليهم من التحت ونخليهم يطيبوا على خاطرهم لان لاباط عندنا ما طيباش. ومن بعد ان شاء الله نشوفوا النتيجه. هنا البيتزات ديالنا طابو من بعد ما خرجتهم من الفران، صراحه كيجيو هائلين وخصوصا لاباط كتجي زوينه بزاف وكتجي رطيبه رطيبه رطيبه. وكنتمنى من الله انكم تجربوها وتردوا عليا وما تبخلوش عليا بجيم وابوني وكومونتير. وشكرا لكم بزاف وشكرا للناس الجداد اللي دخلوا عندي. مرحبا بكم والف الف مرحبا.